الحمد لله والشكر. يعني انا عندي ثقه بالفريق انه عنده افضل من اللي قدمه اليوم. تعرف مباراه حساسه، بدايه دوري مع فريق مثل فريق الزواء كم هائل من النجوم، بالاضافه الى انه انا اعتقد انه حتى المباراه كانت متسرع ضربه الجزاء اثرت كثير على مستوى الفريق، لكن اعتقد بالشوط الثاني كان وضع فريقنا افضل. ان شاء الله المباراه القادمه نحاول انه نعوض ونصحح بعض الاخطاء اللي كانت موجوده منه. لاعبي كرخ يمكن استقطبنا عدد كبير من اللاعبين، اعمده الفريق السابقه طلعوا من الفريق، الازمه الماليه الضائقه الماليه اللي يمر بها الفريق يعني بصراحه كانت صعبه علينا، اثرت علينا سلبيا. اعتقد فريق الكرخ ما جاهز يعني لحد مباراه اليوم، هو ما جاهز يعني من ناحيه الانسجام ولا من ناحيه ولا من العامل البدني. اضافه الى ذلك مثل ما شفت ضربه الجزاء شويه كانت يعني صعبه نوعا ما، ادت الى انهيار فريقنا. الصعوبة الأكثر مو هي فقط نعم المباراة غالبا ما تحمل حساسية طابعها صعب، لكن الفريق الزوراء الفريق الواحد يمكن صعوبة أكثر، لأنه على اعتبار احنا 70 أو 80% من الفريق لم ينتظموا مع فريق الزوراء خلال استلامهم تدريب الزوراء، وخضنا 6 مباريات تجريبية بغياب 70% من اللاعبين اللي كانوا 5 مع المنتخب العراقي و2 مع المنتخب السوري، ولحد الآن لؤي صلاح يؤدي مناسك الحج، ولذلك تدري مجموعة كبيرة كانت الخشية أنه الأدوار الأولى لربما عامل الانسجام ندفع ثمن تضحية في هذه، لكن الحمد لله ظهر مدو مظهر لاعب حقق هدفين وكان ممكن يزيد اكثر. اضافه الى ذلك يعني ما شكل فريق الكرخ اي خطوره علينا، لذلك انا اقول البدايه جيده، البدايه لا باس، بس لكن لدينا يعني امل وطموح كبير انه القادم سيكون افضل ان شاء الله. شكرا. اليوم قدمت شيء ارضي بنفسي، اهم شيء انه راضي عن نفسي، سجلت هدفين وضيعت يعني تقريبا فرصتين 3. المهم انه الفريق فاز، هذا الاهم بالنسبه لي سواء سجلت او ما سجلت. اللاعبين اللي موجودين داخل الملعب قدموا مستوى طيب، اتمنى انه نستمر على